السلام عليكم. مع اول وصفه نتاع الاكل المنزلي للقطط. كما كتشوفوا معايا عندنا بطاطا مسلوقه، وهذه قرعه مسلوقه، واللحم، دجاج شرائح صغيره وتا هي مسلوقه، وما كنديروا فيها لا ملح لا والو على حساب القطط. ما خاصهمش يكون الاكل فيه يعني العطريه باش ما يضرهمش هما. ايوا كما كتشوفوا كنحاولوا نضغطوا على الاكل. كما كتشوفوا خلينا شويه ديال الماء لحقاش باش القط ديالنا يشرب الماء، لحقاش كاين شي قطوط ما كيبغيوش الماء. المهم كنحاولوا حنايا نمعسوا هاد الخضره كامله. المهم كما كتشوفوا معايا البطاطا واخا سلقتها بالقشور ديالها، راه هاد القشور ديالها مفيد للقطه. بعد ما درنا الاكل ديالنا مزجناه كنشدو هاد المعلقه نتاع الجبن حتى هي غادي نخلطوها مع الاكل. كنحاولوا نمزجوا هاد الفرماج مع هاد اللحم باش القطه ديالنا يجيها سهل، لحقاش انا عندي قطه صغيره كيتراوح يعني مازال ما كملاتش 4 شهور نيشان. كهذا هكا باش يجيها ساهل في الماكله وتاكلو هي يجيها ساهل. كما كتشوفوا معايا حتى فاش معسناها مزيان ومعسنا كلشي ومزجنا كاع الخليط، وغادي نحطوه دابا في الافراير وغادي نخلي لكم كيجا في التالي. المهم هذا هو الطبق النهائي ديالنا، غادي نعطيوه للقطه ديالنا تاكلو بالصحه والراحه.